المميز يا صاحب السعادة، أنتم على موعد مع فارس آخر له صولات وجولات في ميدانه. إنه الشاعر حسن أحمد الودعاني ابوزايد، وهو غني عن التعريف وعلم بين شعراء منطقة جازان، فليتفضل مشكورا. الله يمسيكم بالخير جميعا. الشيخ محمد العقيلي الله يطول عمرك، كفيت ووفيت. الشيخ علي عقيلي بيض الله وجهك وانت قدها وقدود. ببعد شوي عن ضيقتي وانساك يا الوقت الجحود، وبنسى معك وقع السنين الماضية وجحودها، علشان باقف مع هالوقفات ووفي بالوعود يوم ان عطران الشوارب تلتزم بوعودها. ببعد شوي عن ضيقتي وانساك يا الوقت الجحود، وبنسى معك وقع السنين الماضية وجحودها، علشان باقف مع هالوقفات ووفي بالوعود يوم ان عطران الشوارب تلتزم بوعودها. البارحة كانت جنون الشعر في حالة ركود، ولاني بمستسلم لحالتها ولا لركودها، لي هاجس في كل موقف صعب يرقى بي سنود، ومرات انا اللي ياخذ الهاجس ويرقى سنودها. وفي حفلة الشيخ العقيلي جيت بسجل وجود ما دامني من روس قوم تنعرف بوجودها. في حفلة الشيخ العقيلي جيت بسجل وجود ما دامني من روس قوم تنعرف بوجودها. يلا حسني في حضوري يبلغ الهقوة وزود، وعسى القصيدة تبلغ المقصود من مقصودها. سلام يمشى طلحة يصحبه فل ودهن عود، مع عود كادي وقحوانه راوية في عودها، ببيات تمطر من سما الساحة لها طرق ورود، يلا حطنا خير بارقها وخير عودها. سلام يمشى طلحة يصحبه فل ودهن عود، مع عود كادي وقحوانه راوية في عودها، ببيات تمطر من سما الساحة لها برق ورعود، يلا حطنا خير بارقها وخير رعودها. مبروك لك يا شيخ ذا المنصب وله قد وقدود، سلمك شايب كان قبلك قدها وقدودها. مبروك لك يا شيخ ذا المنصب وله قد وقدود، سلمك شايب كان قبلك قدها وقدودها. هذا الصعاب من صعود في صعود في صعود، وغيره ترى ما هو له ولا هو بحول صعودها. واثنينكم أهلا لها واكبر وهل طيب وجود، من روس قوم تنعرف بين الرجال بجودها، واهل الاصايل فالخيول اللي لها ماضي يعود، للعهد الاول والاصايل ما نخون عهودها. تستاهل الشيخة يا شيخ بلا شروط ولا عقود، دامنت من بيت المشيخ ولا جهلت عقودها. الشيخة اللي تحمل شروط وخصوصية وبنود، اسأل مفرج عن خصوصيتها وكل بنودها. تستاهل الشيخة يا شيخ بلا شروط ولا عقود، دامنت من بيت المشيخ ولا جهلت عقودها. الشيخة اللي تحمل شروط وخصوصية وبنود، اسأل مفرج عن خصائصها وكل بنودها. تراه شيخ وابن شيخ وشيخته شيخة جدود، ومن لابت تعرف بحاضرها وماضي جدودها. تراه شيخ وابن شيخ وشيخته شيخة جدود، ومن لابت تعرف بماضيها بحاضرها وماضي جدودها. خير من مثل سبيع ولا على الباقين زود، وحنا نسمع وندري بهلا الغلبة ونعرف زودها. رجالهم لا جيب طاري صاحبه ذكى قعود، وان جاه كمل بالذلول وذودها ومفرودها.
خير من مثل سبيع ولا على الباقيين زود، وحنا نسمع وندري بها للغلبة ونعرف زودها. رجالهم لا جيب طاري صاحبه ذكا قعود، ونجاه كمل بالذلول وذوده ومفرودها. يا الربع ود الدهر لكن خلوها ركود، أخاف شرهات الرجال ونقدها ومنقودها. والحمد لله والمعيشة من سهودنا في مهود، من عاشوال سعود شفنا سهودها ومهودها. وسلامتكم جميعا.